السلام عليكم، اهلا وسهلا. فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى لكم الصحة والسلامة والعافيه، عواشر مباركه. اليوم جيت ن partager معكم طريقه تحضير الخرشف والتنظيف ديالو بطريقة اللي جد مبسطه، بلا ما يدير لك الكحوله في يدك. مهم ما تنساوش ديروا j'aime و abonner وتفعلوا الجرس. بديو la vidéo بالصلاة والسلام على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نخليكم مع la vidéo حتى الاخر. ها الطريقة المثلى كيجيك ساهل، كتحكي الحامض هكا في يديك باش ما يكحالوش. كنديرو هاك، ها نحيدو له هاد، ها كيتحيد. après كنديرو ها، كيجيك ساهل. صافي وهكا ها كديري الماء والحامض. كيكون طري. نعاودو الكره. هادشي اللي لداخل صافي كديري له. ونحكو الحامض باش يدينا ما انا قشرت الخرشف دابا هو نقي. وهاد الوقيته شهر 12 راه طري، يعني زوين، راه طري ما تخافوش منه، يعني باقي طري وجديد. هذا البلدي شوف كيفاش داير. عصرت عليه الحامض وقطعت هاد الطريفات الحامض ديال الشجرة اللي برا. عندي الشجرة عند الباب. الحامض والماء الخرشف، هاد شوية ديال الملح وتسلق. وانا معكم نمشي للشرموله. الدجاج ديالي اش خاصو؟ هو الدجاج جيوجات، الدجاجة هنايا بلديه، هما هنا جوج مصوصه مغسولين منظفين نقيين بلدي. كيشعل. اش درنا ليه؟ شوية د زريعه القزبر، شوية السودانية، سكينجبير، التحميره، الخرقوم، الملحة، المصير، تومة، زعفران شعره، شوية قعقله وبسبيسه. ندير العصير د الحامض، ها هو هذا المصير عندي، ندير له العصير، نزيد شوية باش نطلقو. غادي ن mélanger كلشي بيدي. يت mélangea ونطيبو في هاد الكميله. البصله خليه مرقد. الدجاج شرمناه، الدجاج البلدي صافي هو مشرمل. دابا فاش شرملتو هذه ساعة باش شرملتو، اش غندير؟ غنزيد البصيله، هيا بصيله درتها شنانف مع ورقة سيدنا موسى. نديرها ندير فوق البوطه. زويته وغادي نخليه يتشحر. صايي عندي الماء مغلي. هنايا درت شوية الزيت البلدية وشوية غادي نضيف، درت الزيت البلدية ها هي، وغادي نضيف. واحد الاضافة اللي صحية عوض الزيت الروميه. اش غندير انايا؟ غادي ندير واحد المعلقة ديال الشحمه. هاد الوصفة ديال الشحمه كتكون رائعه، الشحمه ديال الكلاوي. غادي نحطها لكم في القناة الطريقة باش كنصاوب الشحمه. هذه كنقلي بها البيض في عود الزيت الرومية، كندير الشحمه كنقلي بها البيض. الشحمه ماشي لان في عود اللي غادي ديري الزيت الرومية، حنا ما بغيناش نستعملوا الزيت الرومية. انا كندوب هاد الشحمه هي اللي كنقلي بها حتى البيض، وعاد باش ما نحرقش زيت الزيتون كنقلي بها البيض. دابا الخرشف كيبغي ليدام، فلهذا درت هاد الاضافة ديال الشحمه. الوصفة غادي نحطها لكم باش تبقاو تصاوبوا الشحمه ديالكم، تحطوها يعني كتطيبوا بها حتى هي راه كتطلق ليدام. كديري مثلا بغيتي ديري الكسكسو الا بغيتو ديروه وتكوني دايرته بالدجاج، تضيفي واحد المعلقة ديال الشحمه كتجي زوينة. هاو هاد الاضافة ديال الشحمه كتعطي واحد le goût زوين، جربوها بطريقتي انا. الشحمه راه دهون صحيه، يعني الشحمه ديال الخروف راه دهون، تعتبر دهون صحيه، هي ما نكثروش منها. دابا راه حنا نقليو في هاد الدجاج، ها خليه يتقلى مزيان مزيان. وهنا معكم والشحمه هي هذه، انا كنقلي بها البيض قلت لكم، دايرها في هاد البواطه، كنديرها في هاد البواطه. ها هو الطايب، شفتوا؟ حيدوا الطريفات د الحامض اللي درتهم. حتى الحامض راه زوين، يعني راه طري باقي، ماشي داك اللي عاصي كيكون مر. هو الحامض هذا تبارك الله ديال الشجرة عندي في الباب، يعني طري هذا، واخا طحنيه به بالقشور ديالو راه زوين، ما فيش مشكل، لان باقي طري وزوين، يعني ما عصاش باش غادي يطلق ديك المروره. شوفوا تبارك الله الخرشف شحال رطب وزوين الصراحة. انا دابا الطنجره ديالي ها هي غلات، حتى هي غلات ما شاء الله. غادي نضيف ليها، هو نصفيه هذا، نضيفو هكا. هاد الحامض غادي نحيدو باش ندير انايا البصيار ديالي. طيب شوية نزيد la sauce tomate عندي جاهزة، نزيد شوية د sauce tomate. المرقه راها تنشف. دابا غادي نضيف الزيتون الخضر اللي صايبتو معاكم. ايوا ها هو دابا الزيتون اللي صايبنا هو هذا. نزيدو حتى هاد الحمر، ها هو شوية من الحمر وشوية من صافي، ونخليو كلشي يختار. ونضيفو الزيت البلدية، تبارك الله المريقه كي جات دايرة لابيه. كنزيد نشفها انايا مع الزيتون. الكوكوط حتى هي ديروا الدجاج صراحة في الكوكوط الدجاج غير يطيب شوية حيدوه، ماشي كيما الطنجره. شوف دابا حنايا هكا كنستناو المريقه، ها شوف مع المسيار مع المريقه كتكون مليحة. ايوا هذه هي الوصفة ديال اليوم، درت معكم التفصيل الممل، صابت معكم الخرشف اللي درتو انا بالدجاج البلدي والزيتون اكسبريس. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، وديروا j'aime و abonner وفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد القناة. الخرشف ديال اليوم جا اكثر من رائع، باينة في المذاق ديالو. الذوق تبارك الله. فيديو ديال الخرشف هو هذا بمسلاله لي الزيتون اكسبريس. شوفوا اللون ديالو باقي خضر بحال اللي كيتباع في الزنقه. الزيتون جاي اكثر من رائع بنين. الزيتون اللي déjà حاطاه في القناه، هذا اكسبريس حتى هو، هذا الاحمر وهذا الخضر هو هذا، لان درت الخرشف متقارب مع يعني تقريبا من وجدت هذا وجدت الخرشف المريقات، الخرشف بالدجاج البلدي. ها هي شوف كيفاش دايره الروا ديالها رائع مع الزيت البلديه. الخبز ديال القمح تاع الدار. صافي هادشي اللي كاين. وحتى لهنايا نكون ساليت la vidéo ديال اليوم. ديروا j'aime و abonnez وفعلوا الجرس باش تعاونوا القناة. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.